أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف دال ألف ذال ألف را ألف زا ألف واو ألف با ألف با سا با جيم با خا تا با تا ميم طا با تا سا با سا تا سا جيم سا جيم تا با جيم تا جيم سا جيم با تا سا جيم با تا خا سا با خاتا با جيم خا تا سا دال ألف با تا سا جيم ذال ألف با تا جيم را ألف را با جيم را تا سا زا ألف خا با تا سا جيم تا سين با حاسين را با حاسين تا جيم سين تا خاسين شين تا جيم شين را با خاشين سا جيم شين تا جيم شين صاد با صاد تا سا جيم صاد حاسين صاد شين صاد ضاد دال ضاد سا با جيم ضاد حاشين ضاد جيم سين ضاد طا ألف با طا تا جيم طا سا خاسين طا ظا ألف خا ضا با جيم ظا سا خا ظا سين تا سين ظا عين با عين دال تا عين سا جيم عين شين عين غين تا غين ذال با جيم غين سا غين صاد غين فا ألف تا فا را با جيم فا تا فا ظا قاف ألف با قاف را تا قاف
ساجيم قاف شين ضاد قاف كاف كاف ألف كاف ألف تا كاف سا جيم كاف با حا با كاف لام لام با با لام سا با جيم لام لام ألف لام ألف ميم ميم دال عين ميم دال قاف سين ميم با صاد ميم خا تا ميم نون نون با نون حا با نون جيم تا صاد نون جيم شين نون واو واو ألف جيم لام واو با جيم واو تا جيم واو صاد واو ها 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 ألف با ها ميم تا ها ميم سا ها همزة همزة ألف همزة واو همزة يا سين همزة لام ميم را همزة يا ياسين يا